هنا بسويسرا شلون نذب الزباله، مو مثل العراق تجيب هاي الزباله وين نذبها؟ بصف الحاويه وتروح. لا هنا شوف مخلي كاميرا فوق راسي. هاي اول شيء. ثانيا شلون نذب الزباله؟ نعبي هذا الكارت مثل الرصيد، نعبيه وياخذون على الكيلوات. مثلا كم كيلو الزباله مالتي؟ مثلا 5 كيلوات كمثال يعني. ال5 كيلوات يقطعون منها فلوس. هذا عبيه مثل الرصيد يقطعون. هسه راح اشوفكم شلون راح اخلي الزباله هنا بسويسرا، مو مثل العراق تجي وتذب بنص الشارع ما تهتم، او تحرق تايرات ومدري شو. هنا ماكو. راح اذب الزباله. شوف هاي الكارت انا معبيه من البلديه، وراح ادري شو اضغط هنا واخلي الكارت هنا. شو انفتحت، افتحها راح يوزنها. شوف هاي بيها تقريبا كيلوين، راح يوزنها وراح يقطع مني فلوس على الوزن. شو مكتوب؟ 2 فرنك و600 لو شنو هاي؟ 2 و600. هاي 2 كيلو. 2 كيلو 600. 600. شو 2 كيلو 600 غرام. اي هسه راحت. شوف هاي هي الحاويه الذكيه. هيك شوف تعبي هاي بفلوس، كل شيء بفلوس، كل شيء بفلوس. بس الهواء، شوف بس الهواء ببلاش والله. وجوز بعدين همنا. شوف وهاي اكو معلومه، اذا تذبها بصف الحاويه او تذبها فوق الحاويه هاي غرامتها 150. ومكتوب هنا، انا ما افهم بالفرنسي بس تقدرون ترجموها هنا مكتوب. يعني اذا تذبها بصف الحاويه وهاي يشيلوك منه، يعني مو مثل العراق تجيب وشله وعبر وذبه بنص الشارع. يابا تحياتي، بس شوفهم المناظر الطبيعيه، الجبال.